هلا وبنات، شلونكم؟ ان شاء الله الكل بخير. اليوم جبت لكم فيديو جديد وان شاء الله تستفادون من عنده. مثل ما تشوفون صدرية للمدرسة، هو الموديل قديم وجديد بنفس الوقت. يعني قديم، هذا موديل صدريتي من كنت اني بالمدرسة، وحبيت اجدد الفكرة واسويه لبنتي. كلش مفيد، حتستفادون من عنده، وسهل وسريع وبسيط، لا يغركم الشكل. كلش سهل وبسيط واي وحدة تقدر تخيطه. واكيد اول ما نبتدي بسم الله الرحمن الرحيم. بديت اخطط القطعة على ما اني القياس اللي اريده. ومثل ما علمتكم بنات المبتدئات اللي يسألوني اريد يعني اصغر او اكبر قياسات، اي قياس متوفر عندك. يعني مثلا صدرية او بدلة البنتج او الك تحبين قياسها مريح الك باللبس، تخليها وتقيسين عليها وتفصلين ترسمين مثل ما تشوفين اني شلون دا ارسم. طبعا هاي صابونه، اي صابونه ناشفه عندك تقدرين ترسمين بيها على قماش، وتقصين بعد الرسمه يعني بشي قليل. شوفي مثل ما تشوفون بشي قليل تقصين. اني بديت طبعا هنا أنا اقيس واقص. طبعا صحيح المقص شالع قلبي، بس يعني قصيتها لان القماش كلش ثخين، واربع طبقات مثل ما تشوفون، فيعني متعب. الطبقة الاولى تاخذيها اي طبقة من عندهن تقصيها مثل ما تشوفين، تحددين الحد جوا الابط، ترسمين الحد جوا الابط، وبعدين تنزلين عمودي. اتصور انه يعني سهل والله، كلش بسيط. اللي حابته تقدر تضبطه. وتقصين مثل ما تشوفين، تقصين على حد رسمتي. بعدين تجيبين القطعة اللي قصيتيها الأمامية، تخلين الوجه مال القماش الفوقاني على قماش الجواني. بنات هاي الشغلة كلش مهمة، لا راح يصير عندكم غلط بالفصال إذا استهزئتوا بيها. لازم القماش الوجه على الوجه، اوكي. وتقصين على حد القطعة الخالتها. ومثل ما تشوفون هنا أنا قصيت القطعتين وركبتهن يعني على بعض. هو هذا القماش بوجهين، وجه فاتح ووجه طاخ، عادي يتخيط على اي وجه، بس اني حخيطه على الطاخ، يعني اريد الطاخ يصير بارز لي برا. وطبعا حخيطه بالماكينه وارجع لكم، لان مثل ما تعرفون ماكينتي يعني شويه مزعجه، فما اريد اضوجكم بالخياط. فبس حخيط الكتف والاطراف الجوانب. وهاي طبعا جدا اخيط بيها ولقيتها ما تشتغل، وقعد زوجي الله يسلمه يسوي لي اياها. فخيطتها مثل ما تشوفون بنات، خيطت الكتف والجوانب، خيطت خياط على الطرف وخياط خصرته. اوكي. لا تنسون اللايك والاشتراك بالقناه، شجعوني حتى انزل لكم فيديوهات تستفادون من عندها ان شاء الله. وهسه بعد ما كملت الخياط اطبق الوجه على الوجه، الطرف مال هذيك على هذه اوكي. واقصه مثل ما تشوفون بنات من يم الدلعه، وتنزلين دائره. اول شي ترسمين، اهم شي الرسم، ترسمين الدائره نص دائره وتكملين عليها مثل ما تشوفون بنات. هو كلش واضح والله، واتمنى تستفادون من عنده. بصراحه الفيديو كلش ظالم، الصدريه كلش حلوه بالطبيعه. وهنا مثل ما تشوفون خيطت البنطلون عادي على اي بيجامه تريدين تخيطين عليها، عريضه طويله كلاسيك عدله. انا سويتها عدله حتى تستفاد من عنده اكثر من الكالون، بالذات بالشتاء، ويصير احلى وارتب عليها. طبعا صارت كلش حلوه وعجيبه من راحت بيها للمدرسه اليوم. وان شاء الله تستفادون من الفيديو ويعجبكم، ولا تنسون تدعموني. اريد لايك حلو واشتراك وتعليق، واطلبوا كل شيء انتم محتاجيه بالخياط، وان شاء الله اقدر انزل لكم اياه. طبعا البنطلون مثل ما تشوفون حاطه بيه فيكه بسيطه على مود يطلع شكله بارز حلو. وان شاء الله يعجبكم تستفادون من عند الفيديو، واتمنى الكل ينفذ هذا الفصال، لان كلش راح تستفادون من عنده بالشتاء. واشوفكم على الف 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 خير.